مستمعينا الكرام، مرحبا بكم. والآن فقرة الكوتش، والكوتش اللي كتشرفنا اليوم وهي هلا الحلو. هي خريجة المعهد العالي للفن المسرحي والتنشيط الثقافي، ممثلة، مخرجة مسرحية وكوتش. والطريقة ديال الكوتشينغ يعني طريقة جديدة عليا كتشتغل عليها. يعني بالفرنسية لو تيرم اكزاكت يقول لو تياتر او سيرفيس دو كوتشينغ، او المسرح في خدمة الكوتشينغ. صباح الخير أستاذة هلا. بونجور ريم، صباح الخير. صباح النور مستمعينا الكرام. صباح النور. هلا قبل ما نهضروا على اي شيء بغينا نتعرفوا عليك هذه التقنيه الجديده اللي كتشتغل عليها في مجال الكوتشينغ، وهي المسرح في خدمه الكوتشينغ. ريم، الوغ ملي تنقولوا الكوتشينغ راه كلنا تيمشي بالنا لو كونساي او لاكومبانيومون او لا كيفاش غادي نرافقوا هذاك الشخص لو كليون اللي كيجي كيطلب سواء مساعده سواء ان كونساي سواء ترافقوه حتى يوصل لوبجيكتيف ديالو. انا من الاول ملي بديت كنقرا الكوتشينغ اولا ملي فكرت انني ندير الكوتشينغ كان عندي دائما نقدر نقول لاغ دو لاكومبانيومون بلو تياتر، حيت ديما كنت كنخدم سواء مع الوليدات سواء مع لي زادولت في التياتر، كنخدم معهم الان اوبجيكتيف. نعم. واحد ما كان كيجي باش انه يولي لاغد ليه ممثل محترف، وانا هذه كنقول هذه اكثر من 10 سنين. يعني كيدير اهداف قدامه، اهداف مسطره قدامه. اكزاكتومون. الوغ ملي تيجي هذاك لو كليون سوا بوتي سوا غران وتيكون عنده ان اوبجيكتيف اللي هو الهدف قبلته، كل واحد وشنو هو الهدف ديالو. والاهداف اون جينيرال كتكون انه يكون عنده ان ديفلوبمون دو سوا، انه نعم. يكون على فان ديال هذيك لا فورماسيون اللي كيدير او ديال دوك لي زاتولي ديال المسرح، يوصل على انه سواء يقدر يهدر اون بوبليك، سواء يقدر يقول بونجور للناس، سواء يقدر يهدر مع الناس بطريقه تلقائيه بلا ما يحس بلو تراك، بلا ما يحس بانتيك اللي تيجيه كل ساعه، بلا ما يحس بوجهه كيولي احمر، بلا ما يحس بداك الخجل المتكرر عنده. اي دونك انا هذه زدتها في لي زوتي اللي تنخدموا بهم في الكوتشينغ. بون لي زوتي دائما تيكون عندهم بحال ان بوتي بونجور ديال لو كوتشينغ مع المسرح، دائما تيتلاقاو في شي بلاصه. انا قلت علاش ما نلاقيوهمش اون فري دو تيرم انهم يعطيونا ان فري اوتي سميتو لوتي دو تياتر في الكوتشينغ. نعم. اي دونك هي التقنيه انا دابا اللي تنخدم بها. ملي غادي تسوليني علاش كتعتمد في التقنيه اللي غادي تخدمي بها في المسرح اللي غادي تدخليها في الكوتشينغ، غنقول لك تو سامبلومون لاغ دو لامبروفيزاسيون. نعم. فن الارتجال. وي لا فن الارتجال. دونك الا هضرنا على الوليدات الصغار، داكور ننطلقوا من لي زونفون. نعم. لي زونفون تيجيو ils veulent découvrir، كيكون عندهم بزاف ديال الانرجي، تيكونوا تري فيفون عايشين. دونك انا من هنا سي لا بروميير لوسون كو جو برون سي لي زونفون. ملي تنشوفهم انهم تقدر تعطيهم اون كونسيني il se peut انهم يحترموها كوم il se peut انهم ما يحترموهاش. نعم. دونك هما تيفرضوا عليا وعلى الوضع اللي هما فيه انهم يديروا داكشي اللي تيحسوا به. اي دونك هنا تلقى راسي على ان اول حاجه سي de s'exprimer ce qu'on veut في le moment qu'on veut. نعم. يعني نعبروا على الاشياء اللي بغينا في الوقت اللي بغينا. اكزاكت، بلا ما نحسوا بلا اونت، بلا ما نحسوا بالخجل، بلا ما نحسوا على اننا تيان كيشوفوا فيا الناس، تيان واقيلا قلت شي حاجه ماشي صحيحه، واقيلا درت شي تصرف ماشي صحيح. الوغ هنايا المسرح هنا فين كيكون ماجيك في هذا المومون هذا. انني تنقدر ندير دي رول، كنقدر نلعب، كنقدر جو بو مافيرمي بيني وبين راسي devant le public avec les autres. نعم. ملي تكون عندي هاد التقنيه هذه ديال انني كنقدر نعبر على داكشي اللي بغيت في هذاك لو مومون، في لا ماجي ديال انني نتواصل مع الناس بلا ما ندوب في وسط لو جروب، دائما كنبقى انا حاضر. نعم. اي اوتوماتيكمون كنولي حاضر devant les autres. et ça me donne beaucoup de confiance. الثقه في النفس كتكبر، كتزيد وكتزيد نهار على نهار. نعم. وهذه الاشياء تقدر تنفع استاذه هلا، لان الوليدات الان عندهم اليوم الثالث من البكالوريا، يعني ان شاء الله من بعد النتائج هما مقبلين على اجتياز مباريات، خصوصا يعني في المجال الكتابي، ودابا ولا حتى يعني المجال ديال الشفوي حاضر بقوه. الواحد الكتابي يقدر يعبر بينه وبين راسو، يستحضر المعلومات ديالو اللي تكون
تكون يعني عن طريق تراكمات. وايضا كاين هناك الشفوي اللي كان يعني اللي يمكننا نستغلوا فيه كل هذه الاشياء. كيفاش يقدر يواجه الاساتذه، كيفاش يقدر يعبر على راسه بالاشياء اللي باغي ويوصل المعلومات اللي هو باغي. يعني هذو طرق مهمه، وبغينا من خلالك يعني تنصحي كاع الوليدات ان شاء الله. او دابا كاين دابا اللي كثير اللي تيدوز الامتحان، اللي قليل اللي يكون كيسمع لينا، ولكن كاينين هناك يعني اولياء امور اللي تيسمعوا لينا يقدروا يعطيو النصيحه لوليداتهم. Alors là, Rim, écoute, là quand tu parles les étudiants, on a des étudiants des écoles supérieures, اللي هما des élèves du bac حاليا. نعم. كتهضر على واحد la catégorie d'âge, une tranche d'âge qui est très très difficile. Enfin, difficile terme, confiance en soi et comment gérer cette confiance. Comment gérer ses émotions. Donc كنهضروا على واحد la tranche d'âge اللي هي ما بين 17 و 20 عام مثلا، des adolescents. وهاد لي زادوليسون هادو راه خصهم الناس اللي يسمعوهم، خصهم الناس اللي يتواصلوا معاهم، خصهم الناس اللي يطعموا لهم هذيك لا كونفيونس ديالهم. داكور. دونك حنا عندنا لي بارون اشنو كيتسناو. بون ما كنجينيراليز با، مي كنهضر بواحد العموم ديال ما نبغيش نعطي شيفر ديال 90% ولا 80%، ما نقول اون ماجوريتي ديال الناس، يعني الاغلبيه ديالهم، اغلبيه ديال لي بارون كيتسناو هذاك لو ريزولتا ديال لا فان دو لاني. هذاك لو ريزولتا il stresse هما به و il stresse دوك الوليدات به. بون سي فري كو لو ريزولتا il est important، ولكن راه ملي كنقولوا لا ريوسيت ولا ليشيك راه كتعطينا واحد لامباكت، واحد الانطباع عند هذاك ليتيديون اللي كيدوز. نعم. مانتونون ديزون كو هذا الوليد هذا او هذه البنيته وصلت دوز لي زيكزامان د الباك وتخطات الامتحانات الكتابيه كيف قلتي، اللي هي ان بروغرام تيجي وكيحطوه عاوتاني افيك اون توش او با، بريف ماشي هذا هو الموضوع. من بعد انهم غادي يدوزوا الامتحانات ديال لي زيكول سوبيريور. نعم. ودابا كنا كنعرفوا على ان راه كاملين بينا دوزنا الامتحانات بدي زونتروتيان اورو. نعم، يعني ضروري الامتحان الشفوي، ضروري يدوز الشفوي. اي اون جينيرال الطالب كيكون بلوز اليز في الكتابي اكثر من الشفوي. علاش؟ بحيث كيشوف هذاك لو جوجمون عند هذاك لو مسيو ou la dame ou le groupe de personnes qui doivent avec l'entretien. Malheureusement, on trouve des fois qu'il n'y a pas de bienveillance chez des personnes moins que chez des autres, mais الأغلبية كنلقاو على أن هذوك الناس اللي تيدوزوا لي زيكزامان لهذوك الوليدات راه تيكونوا في لا بيانفيونس وتيكونوا تيوجهوا الخطاب ديالهم بطريقة إيجابية. مانتونون كيفاش الوليدات يقدروا يستقبلوا هذاك الخطاب ويتواصلوا معاه. نعم. ملي كيدخل هو لونتروتيان، أول حاجة كتضرب له في راسو سي لو مو جو سوي نول. انا ما تنعرف ندير والو، جو سوي ريديكول. هادو هما الاشياء اللي كيخليوه يبلوكي في دماغه. نعم. واخا تيكون عنده ان باجاج، كيكون عنده معرفه، كتكون عنده لا ماتيير الماده العلميه في الدين. اللي كنقول ماده علميه ما تنقصدش بها كاريمون تو سكي سيانتيفيك، مي جو بارل دو لا ميتريز دو لا نعم الماده اللي في الدين. يعني المعلومات راه عنده، راه متوفر عليها. المعلومات عنده. مثلا كيفاش يقدر يتواصل معاهم. اون فوا كيبدا كيدير دي تيك، اون فوا كيبدا كيدخل يخرج في الهضره، اون فوا كيبدا يحس بهذا النقص في لا كونفيونس. دي فوا هما يلو فون اكسبري، يلو فون اكسبري علاش؟ باش كيزعزعوا ويشوفوا حتى لين هو قادر يتواصل في هذاك لو مومون. نعم. انا سكو جو بو دير لهاد الوليدات هادو كوم لي بارون اللي كيوجدوا وليداتهم لهاد الحاله، سي بروني فوتر سوفل. كيفاش يمكن لهم يعني ياخذوا السوفل ديالهم؟ الوغ كيفاش ممكن ياخذوا لو سوفل ديالهم؟ نقدر نعطي دي زيكزارسيس كاريمون باش وي نعم الوليدات يخدموا على لا كونسونطراسيون ديالهم. الوغ قبل ما يدخل لهذاك لو كور اللي غادي يدير، داك لونتروتيان اللي غادي يدير، اوبليون هذاك الحاجه ديال سميتها جو برون اون بتيت بوبي اونتر لي مان، جو برون ان بتي بورت بونور، سا سير ا ريان تخربق داكشي. يعني الواحد ما يدخل اللي يقول انا راسي ماشي شي حاجه كتمثل لي ذكريات زوينه ولا بورت بونور ندخلها معايا. لا انا كاين زوينه ريم il se peut، سمح لي نقاطعك، ذكريات زوينه il se peut لانه يحضرها بيان افون ليكزامان. نعم. بيان افون هذاك لونتروتيان. راه إلا دار في راسو لأن هذاك لونتروتيان سو ني كو لو بروميير با بوغ أريفي أ سون ميليام با، راه هادي يوصل، أكيد هادي يوصل. نقدروا نقولوا هنايا التحضير النفسي عند الآباء قبل ما يمشي يدوز الامتحان ضروري مهم. أكيد التحضير النفسي عند الآباء وعند هذوك الوليدات. الله يخليكم لي بارون، بارك وما ديروا ان فاردو على الكتاف ديال دوك الوليدات. الله يخليكم، ثقوا فيهم وعطيوهم الثقة في النفس ديالهم الكافية. نعم. راه إلا كنا بوزيتيف في حياتنا، سيون بوزيتيف تو نو زاكسيون، راه هادي يكونوا الوليدات هادي يدخلوا بواحد الثقة في النفس كبيرة، وبواحد الإيجابية كبيرة، راها كتبان.
نعم. راها كتبان على الشخص ملي كيدخل يدوز هذاك لونتروتيان. راه اون فوا الى لا ماتيغ سي بون، هذوك الناس ما تبقاوش يسولوك على شي حاجه اللي اكسترا اوردينير ما كايناش في الوجود. نعم. كيشوفوا لو كومبورتمون ديالك حتى لا ينقادر تواجه دوك لي 5 ans كي فيان. نعم. حتى لا ينقادر تواجه العيب اي لو بوا، داك الميزان، داك الميزان، الوزن ديك الثقيل اللي غادي يجي ديال هذوك لي 5 ans ديال لو ترافاي اون ماتيغ سيانتيفيك. دونك ملي غادي يدخل هذاك الوليد مهيئ نفسيا، راه كيدير على راسو واحد الهاله ديال واحد لا لوميير، ديال واحد لا لويور. بركه مسكين يخوفوا اللي تعيشوا في ذاك اللحظه. اكزاكتومون ما نزيدوش نخوفوه اكثر من انه هادي دوز، الا ما دوزتيش هاد لونتروتيان مزيان وشنو غادي دير من بعد، وإلا سقطتي. دائما تنبداو بلو نيجاتيف، العقل ما تيقبلش لو نيجاتيف. نعم. بوزيتيفي. وإلا نجحنا احنا دائما تنقولوا وإلا ما داش هذاك لونتروتيان مزيان سي ان ايشيك. الاشيك بحال لا صافي سي اون سيناتور، كارثه. اور سي با كارثه، يمكن يكون بدايه اخرى، راه بدايه ديال حوايج اخرين. اكيد راه يكون بدايه ديال حوايج اخرين. هذاك الوليد ما خصوش نهائيا يكون عنده الخجل ديال انه يقول لهذاك لو مسيو ولا لا دام اللي قبلته كيدوز لونتروتيان ما فهمتش يا استاذ. نعم. لا، حنا كيكون بعض المرات مشكل ما تيقدرش يقول بحيث كيعمروه قبل ما يدخل، عندك تكون ما فاهمش شي حاجه. سي كوم سي خصو يكون فاهم كل شيء. نعم. هو ما يمكنش يكون فاهم كل شيء على لاج دو 18 ans، ما يمكنش. فاهم داك شويه اللي عنده ويكون عنده لاغ دو بوزي لا كيسيون. ما فهمتش وباغي نتعلم. نعم. راه لا بوتيتي تريم راه الي تري تري امبورطونت. ملي كيكون عندي لوميليتي ديال انا باغي نتعلم، ديجا كنكون دون لو كوتي بوزيتيف ديال انني الا ما فهمتش اي الوغ. نعم. يكون دائما الراس صغير، الواحد باغي يتعلم وما فيها عيب يقول انا ما عرفتش ولا ممكن لك تشرح لي. انا ما سمعتش هاد الاخبار ديال البارح، اولا انا ما فهمتش هاد الميسيون اللي كتهضر عليها، اولا انا ما فهمتش هاد لو سوجي اللي كتهضر عليه، ولكن كنوعدك انني غادي ندير فيه مجهود وغادي نخدم عليه. لا جو سوي ديجا دون لو بوزيتيف. نعم. لا هما ديجا كيفهموا على انني راه كاينه هاد لوميليتي حاضره ديال انني باغي نتعلم، وكاينه لا سواف ديال لابرونتيساج، وكاين اون ميم طون لا كونفيونس ان سوا. باسكو فينالمون ريم الانسان راه الى دي ليميت. يكذب عليك اللي يقول لك لا سي با ليميتي. لا سي ليميتي. دابا جي اون ليميت، انا مون اج افيك مون ابرونتيساج كنفهم حد شي حاجه، مي كنطمح انني نفهم اكثر. نعم. كنديرها في لوبجيكتيف ديال ان اون، لوبجيكتيف دو 5 ans، لوبجيكتيف دو في. دونك كنحاول نخدم عليها. دونك اولي باش ندخل انايا لونتروتيان كتنتصنت الموسيقى البارح حتى لوحده الليل، ما داير والو، مجمع كنتفرج، سي با بوسيبل. سا سو بريبار ان اونتروتيان. نعم. هي دي لا ماتيير عندي باش نزولوا علينا لو كوتي باغاج. داكور. ملي يكون لو كوتي باغاج حاضر، لا ماتيير ديالي جو لا ميتريز، جو بريبار مون اونتروتيان. ما نحشمش نسول الناس اللي دوزو قبل مني لي زونتروتيان من قبل. نعم. ما فيها حتى شي عيب. هذا ما كاينيش انني جو في كالكي لي كيسيون اللي تعطاو لهم، جو في كالكي اوتوماتيكمون لي ريبونس. الا تعطاتني اون اوتر ريبونس راه مشكل. نو، مي جو برون او موان لاتموسفير. كومون سا سباس في هذه الجامعه. تتعرف داك الجو العام اللي انت غادي تدوز فيه الامتحان. اكزاكتومون. كندخل هذاك لونتروتيان ما ننساش لان هذوك الناس اللي قبالتي هما باغيينش يبلوكيوني. نعم. الله يخليكم لي بارون اي لي زيتيديون. راه الناس اللي تيدوزو لونتروتيان سو سون دي جون اللي عندهم واحد رصيد معرفي كبير، وعندهم اون سيغتان بيداغوجي اكتيف اللي باغيين يبارطاجيوها مع الوليدات. ils sont pas là pour bloquer les étudiants. داكوغ. نعم. دونك ما يجيش شي حد يلعب لهم على راسهم ويقول لهم لا راهم تيدخلوا بحيث كذا وكذا وكذا. سي با فري. كتدخل بحيث خاصك تدخل وبحيث خاصك تكون تما. الا كان 1 sur 200 هيدخل بلو بوتونسيال كيلا اي بلا كونفيونس ان سوا كيلا، خصو يكون هو انا. داكوغ. بهذا كونفيونس خاصني ندخل لهذاك لونتروتيان. اي اكيد انها كتبان. باسكو ريم فينالمون سي كوا لو بروبليم؟ سي ليستيم دو سوا، سي لا بور دو جوجمون. راه ملي كنتباو ان الناس كيقولوا لنا ويلي سكو تو في ما تيصلح. لا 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 لا، هذا الشيء هذا اللي قلتي ماشي صحيح. لا لا، وانت تعرفش تهضر. لا ولدي هذه حتى التربيه ديال الوالدين ديال سكوت تحشم ما تعطيش رايك. انا اللي تنعرف. اكزاكتومون. دونك ماشي حتى نهار الامتحان عاد نقول له يلا السلام عليكم. عليكم السلام. اي كونفيونس اون توا. نعم. راه اوسي راه تربيه.
وخصوصا استاذه هلا يعني نطرق معك واحد النقطه مهمه، خصوصا دابا على ما شاء الله يعني النتائج قربوا يخرجوا ديال سواء ديال السنه التاسعه ولا ديال سنه اولى بكالوريا ولا ان شاء الله ديال البكالوريا ديال وليداتنا. هي بركه من الانانيه، نقولوا جيب لي نقاط مزيان، انا بغيتك تنجح ليا، وراه ما تنجحش الام ديالو ولا الاب ديالو، تنجح راسو. بغيتك تجيب لي نقاط مزيانه، ما تكونش هناك الذاتيه والانانيه. قول ولدك انا بغيتك انت تجيب نقاط مزيانه، وبغيتك انت تكون فرحان، وبغيتك انت تمشي للمدرسه اللي بغيتي، وبغيتك انت تدوز الصيف وانت مرتاح. Exactement. Alors, Lynn, c'est un point qui est très, très, très important pour le développement personnel. Alors, le lien bien le parent ou l'enfant dialogue et la subjectivité de l'objectif. Yani, j'ai un objectif, tu réponds à mes besoins à moi. Face à mes copines, face à المجتمع, face à moi-même, face à بزاف ناس نقولهم ايوا فوالا ولدي جاب لي 18. نعم. ولدي جاب لي 15. سي كوم سي هذيك اون اوفر كنشوفوها ديال انا شنو ربيت شنو كبرت. Et كيف قلتي bon, excusez-moi pour le terme, c'est pas autant de انانيه malveillante, mais c'est plutôt une œuvre كنشوفها انا عندي كونتها وربيتها et donc là c'est le résultat que j'attends. يمكن من الفرح ديال الوالدين، من الافتخار ديالهم قدام الناس تيبقاو ينسبوا كل شيء انا ولدي جاب ليا ودار ليا. اكيد سي اون ريسبونسابيلتي اللي كياخذوها الوالدين على عاتقهم باش ما نظلموش لو بارون اكثر من الحق. سي اون ريسبونسابيلتي كياخذها لو بارون بزاف فوق كتافو، تيقول لك ولدي ما بغاش ياكل لي في الصباح، ولدي ما تيبغيش يلبس لي في الباطو مع 4، ولدي ما تيبغيش يدير لي الكوتي مع 5:30، ولدي تيتفرج لي اكثر من الحق في التلفزيون، ولدي ما جابليش لو ريزولتا دو لا فان دو لاني. تيجيو عندي لي بارون في لي زاتولي دو تياتر تيقول لي ولدي ما تيقدرش يهضر لي اون بلان بوبليك، ديما تينصبها لراسو. سي كوم سي il est responsable اول واخير على هاد لوفر. هو بور لوي لونفون سي اون اوفر. داكور، هذيك لوفر طلعت بوزيتيف ديالو، طلعت نيجاتيف ديالو. اور هذاك الوليد راه اونيتي ابار، راه وحده مستقله. نعم. صحيحه مزيانه. الوغ الا ربينا في وليداتنا على انهم يكونوا بوزيتيف في لي زوبجيكتيف ديالهم هما كيسكو توا تو فو. الا نجحتي راه فوالا فين غادي توصل انت. Tu as quel objectif? Qu'est-ce que tu veux nourrir à travers la réussite اللي غادي توصل لها ان شاء الله. نعم. الا ما نجحتيش finalement qu'est-ce qui s'est passé en toi؟ اشنو انت تعلمتي من هاد انك tu n'as pas eu de bons résultats. Enfin les bons résultats selon les normes de la société. نعم. D'accord. انا بالنسبه لي il y a pas de bons et de mauvais résultats في القرايه. Il y a toujours des pistes. Il y a toujours des pistes. أنا à mon sens. Après كل أب وكل أم كيفاش كيشوف هذا الكوتي هذا. نعم. إلا رجعنا للكوتي ديال التياتر في هذه المسألة هذه، راه ملي كنكونوا كنخدموا في لي زاتولي ديال التياتر سوا مع لي زونفون، إلا tu as pris une catégorie spécifique d'âge اللي هي entre 15 et 18 ans. لأنهم هما مساكن تيكونوا كيعيشوا في واحد الظروف شوية صعبة، لأن حتى 18 عام ولا 17 عام ومقبل على يعني المسؤولية ديالتي، ولكن أنا يا عاد دابا غادي نشق المسار ديالي، عاد نعرف دابا أنا اش باغي، وتيكون كاين إشكال في التوجيه يعني وهذه المشاكل والديه باغي يعني ما تنشوفوش الرغبة ديال الولد هو شنو باغي، الوالدين هما شنو باغيين. انا بغيتك تولي لي طبيب، انا بغيتك تولي لي محامي، بالرغم من ان يعني الرغبه ديال الولد يقدر هو باغي يكون ممثل مثلا، ولكن حنا ما تنمشوش مع الرغبه ديالو، يعني تنخليوه يمشيو في الاشياء اللي هو باغي، في الاشياء اللي هو طامح، وباش يتحمل المسؤوليه ديال الاختيار. حنا تنخافوا عليه من الاخفاق، حنا كتلمون كنبغيو على انه يكون ناجح وايجابي، تنبغيو نسيروا له حياته كلها ونوجهوا له حياته، نوليو نبلوكيوه في هذاك الوقت. وحنا في نفس اللحظه حنا كنبلوكيو وكنوقفوه، وكاع الاشياء تنخليوه ما تيثقش في نفسه، ما قادرش يواجه الناس. دونك حيت كيخلي والديه هما اللي تيواجهوا الناس، والديه هما اللي تيواجهوا المجتمع، حتى في اخفاقه هو غادي يرجع عند والديه يقول له نتوما النهار الاول اللي قلتيو لي دير، اما انا ما كنتش باغي هذا الشيء. En fait, Rine, tu touches des points qui sont très très sensibles. Alors là, tu sais quoi? En général, ce ne sont pas les étudiants qu'on est en train de coacher. C'est les parents. Automatiquement, ça me choule l'abba. C'est les parents. Parce que c'est la source. Mais qui jouent des élèves de 15 ans, 17 ans, 18 ans pour des ateliers de théâtre, qui j'ai le parent qui est au secours. Au secours de quoi?
de la situation de mon fils ou de ma fille اللي راها تتحشم ما تقدرش تهدر ما تقدرش تاخذ قراراتها ما تقدرش يدير ما تقدرش يسمع ما تقدرش يواجه الناس تيسكت تيجيبها في راسو الى ظلمو ان بروف ولا ان élève ولا ان كوليغ ولا moi même ما تقدرش يجاوب. Revenons un tout petit peu en arrière. Qu'est-ce qui s'est passé avant? Il s'est passé que كنتي كتقول له سكت. Le bon élève, l'élève exemple qu'on applaudit, هو اللي تيسكت وتيسمع. نعم. C'est lui qui est obéissant. نعم. C'est lui qui dit oui tout le temps. Au début كنكونوا فرحانين بداك oui tout le temps. Oh mon fils c'est l'enfant exemple. نعم. مسكين ما معذبنيش اللي تنقولوا تيديروا. اللي تنقولها له تيديرها. ما تيعذبش لا ميتريس، ما تيهدرش في لا كلاس، ما تيضربش هو وصحابو، ما تيلعبش بالسيلويات، ما تيطيحهمش. Il fait pas exprès. Il est très obéissant, il est magnifique dans la classe. Quand ça commence à devenir alarmant, c'est justement l'âge de l'adolescence. Alors, là, je ne vais pas généraliser. D'accord? qu'il y a une catégorie qui révolte. نعم. تتمرد عليه تما تنقولوا دابا سير المراهقه الواحد كيتمرد على كل شيء اللي عنده. حبس انا هادشي اللي درتيو لي انا ما قدرتش عليه. هادشي ما تنعنيوش لان راه الوالدين كانوا غالطين بشي طريقه ولا باخرى باش لي بارون هنا ما يقولوليش لا tu nous rends coupable. Non. C'est l'éducation de tout un système. D'accord? نعم. Mais كنحاولوا نوعيو et du coup l'éducation كتولي بوعي بكونسيونس. نعم. كنوليو نوعيو لي بارون لانه الله يخليكم حاولوا تكونوا بوزيتيف مع الوليدات. نعم. ملي يولي داك لونفون ادوليسون بويسك سي لا كاتيجوري داج اللي دابا تنهضروا عليها، عافاكم حاولوا تكونوا معاه بوزيتيف، راه محتاج لامور ديالكم اكثر من داك لو بروف. هز العود في الدخله وفي الخرجه. شنو درتي انت؟ لباسك ماشي صحيح، عطرك ماشي صحيح، عيشتك ماشي صحيحه، طريقه هدرتك ماشي صحيحه. لا دابا هذاك راه سوني بلوز ان انفون، ما هو انفون ما هو ادولت. نعم. اون دوا ريسبكتي سا. راه في واحد لا بيريود ترانزيتوار ربي اللي علم بيه. نعم. لا لي زورمون ديالو ولا لو فيزيك ديالو ولا افكار ولا كلشي مخربق. داكور؟ كنحاولوا حنا نرسيوه غير اون ليمون دون مانيير انكونديسيونيل. نعم. بطريقه ما تنتسناوش منه ان روتور. نعم. راه لونفون اولا لادوليسون اللي حنا تنهضروا عليه دابا il a besoin d'être aimé. Il a besoin qu'on lui donne confiance en soi في la majorité du temps. واخا يعطينا راي مخالف. اوكي جونتون سكو تو دي. فين بغيتي توصل؟ نعم. نحاولوا ندخلوا في الحوار مع الوليدات. الا لو تياتر il crée هاد لوبورتونيتي لي ادوليسون حيت اون لي جوج با. هذاك لو جوجمون اللي عنده في ليكول في الشارع في الدار في دار لله في دار خالته في لو كوليج في البلاصه اللي كيدير فيها لي كور là où il va il est jugé sauf dans le cours de théâtre et je dis bien le mot sauf. On ne juge pas. نعم. On est dans la bienveillance totale. et هنا غادي نرجع لو فورماتور اللي غادي يعطي لو كور. راه ماشي اي واحد جا من الزنقه الا كنوصل ان ميساج. ماشي اي واحد جا من الزنقه كيلويدي وكيدخل كيقول لنا انا جو في دوني ان كور دو تhéâtre surtout لهاد لا كاتيجوري داج. نعم صعيب. Ça demande beaucoup de bienveillance. Ça demande beaucoup de professionnalisme. حيت خصك تكون à l'écoute à 1,000,000%. نعم. Le dit et le non dit, le non verbal. C'est très important. هنا فين كندخلوا بالتياتر في الكوتشينغ راه كنشوف انا لو نون فيربال ديال ديك لادوليسون. ملي كيرفض يدير هذاك ليكزارسيس، ملي كيرفض يدخل في الحوار مع الاخر، ملي كيدخل يهضر على راسو. داكوغ؟ حنا ما تنطلبوش منه يهضر لنا على شي حاجه اخرى، يهضر لنا غير على راسو pendant واحد 30 secondes. Il n'arrive pas parce qu'il a peur d'être jugé. Parce qu'il a pris l'habitude d'être jugé. Il a pris l'habitude de voir dans les yeux d'Ilnes qu'il est ridicule. Ou là, le contraire, il est survalorisé. أنه هو الوحيد qui existe dans la nature. Donc كنمشيو vers les extrêmes. هنا دول المشكل اللي تيحضر عند لي زادوليسون. راه هو إما أنا أوعر واحد في العالم إلا سي لو كوتي نارسيسيك كيكون حاضر بقوة. نعم. وإما je suis le plus ridicule, je ne sers absolument à rien, je suis nul en tout ce que je fais et il est toujours dans les يكون سلبي في كل شيء. سلبي. هنا المسرح شنو كنديرو؟ راه غير انت فقط في هذا لو جروب. نعم. انت هو لا ماتيير. راه ملي تتهضر على راسك وتنعطيك انا ليستيم ديالك وتنتواجهوا بطريقه ايجابيه الا ريم جو في ريفينير ان بوين كي تري امبورطون سي لو فيدباك. ملي كيكون هذاك لو فورماتور il donne toujours des feedbacks positifs. نعم. اللي كيقولوا لي تري غران فورماتور تيقول لك دائما 6 ديال لي بوين بوزيتيف نعم. et 1 piste d'amélioration.
أستاذة هلا الحلو، مخرجة مسرحية أيضا ممثلة وكوتش، شكرا لك جزيلا. وأيضا الحوار معك شيق جدا، أكيد يكون عندنا لقاءات أخرى باش نستفدوا أكثر منك. شكرا لك جزيلا وصباحك مبروك.